اليوم راني عند اسماء هايلا، تسكن في العنصر في وهران، بلدية العنصر، دائرة العيون. طاوم سكنة، الرزاق في السماء ربي والحرام في الارض. دولة كرمتها عطاتها سكنة، داروا فيها طاعون غير فاميليا، الحز والبغض والنميمة. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. شراكي متمنية؟ وهذا اللي جاك ومنعك من السكنة، اش تقولي له؟ حرم عليكم السكنة. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم. شحال ديتي معدل في القرآن؟ 9.20، امتياز أولى. حسبي الله ونعم الوكيل. غريانة راهي اللي يدي لك العين، وراهي تقرا وراهي تجاهد، راهي تجاهد على جال والديها بيت ترجع لهم غير نص الخير. غبنوا معاها، راهم كاريين، وزيد هذه يمدوا الاحتياجات الخاصة، سما ما عندها والو. ماذا بينا الناس تاع خير، صدقة على امواتكم، ما في بلدية العنصر. شوفوا معايا السكنة، شوفوا معاهم غير السكنة معاهم، كاش واحد يعرف مسؤول ولا يدير l'enquête، لقاوهم داير ما يعطوهمش، يلقاو باين ما يعطوهمش، ما عندهم تا امر. يجاو كاينين اللي ناس ما يطلقوا كيما هكا، كاين اللي انسان هو عايش في la merde وفقير وزغبي تالب غير هذا ما قاعدين في الدائرة يدير في الطعون في ابن عمه وفي خوته. والله يحسبي الله ونعم الوكيل. كاع اي واحد حرم من واحد سكنه ودار فيه طعن في الباطل من الغيرة تاعك والحسد تاعك والنميمة تاعك، حسبي الله ونعم الوكيل. ان شاء الله بربي يقلعكم من الجنة، من la liste تاع الجنة، ويمركيكم كاع في جهنم كيما راكم تحرموا هادو الاولياء اللي راهم قايسه برا دايرين طاعون، واحد داير قيطون واحد كاري، وكاع بسبب هادو الشكامه واللحاسه. هذه الشكيمه راهي تمشاكم، راكم جايبينها من عند جدودكم، رانا شوفوا في حالتكم. ان شاء الله مسائل ماذا بكم شوفوا لنا في هذا الامر، ما ديروش على هادو البياعه، هادو باعوا جدودنا برا، مجاهدين باعوهم، وبيخلونا حنايا نستقلوا ندو سكنه، بيحرمونا من كل شيء. ما تضلوش ديروا عليهم، اللي يديروا فيه طعن mais تلقاوه غلط، عطوا 20 عام حق الطعن، حق الحرمان تاع الانسان من سكنه. حسبي الله ونعم الوكيل.